في كل صباح تشرق الشمس على أرض مصر ونيلها لتبث الأمل والحياة في نفوس المصريين لبناء مستقبل أفضل واقتصاد واعد يجعلنا في مصاف الدول المتقدمة. فسلامة أي مجتمع ترتبط في صميمها بمدى سلامة وجودة الغذاء، وجودة أداء الفرد في عمله يرتبط بمدى قدرته على مداومة العمل والإنتاج. ونمو أطفالنا لا يحدث إلا بضمان خلو غذائهم من السموم والملوثات التي يؤدي تراكمها إلى أضرار كثيرة تحول بينهم وبين توظيف طاقاتهم في تنمية المجتمع. كما تعد مصر أحد أهم الأسواق لتصدير المنتجات الزراعية الطازجة والمصنعة إلى الأسواق العربية والإفريقية والأوروبية والأسيوية. والتصدير إلى هذه الأسواق يتطلب مواصفات قياسية من حيث جودة وسلامة الغذاء وخلوه من الملوثات حتى يسمح بمروره إلى تلك الأسواق، وكل ذلك في ظل وجود منافسات كثيرة لدول تسعى إلى اختراق هذه الأسواق بذات المنتجات. لذلك كان لابد من وجود منظومة تقوم بتحليل المنتجات الغذائية لتحديد سلامة هذه المنتجات ومعرفة أهم مصادر التلوث ومواكبة المتطلبات الدولية. فالمعمل المركزي لتحليل متبقيات المبيدات كيوكاب أحد أهم المعامل في الشرق الأوسط، وأول معمل في مصر والوطن العربي يحصل على شهادة الاعتماد الدولية طبقاً لمواصفة الأيزو 17025 من هيئة الاعتماد الفنلندية في ناس منذ عام 1996، ومعتمد من مجلس الاعتماد الوطني إيجاك. وقد تم تصنيف كيوكاب إلى الفئة الأولى المميزة وفقاً لتصنيف الهيئات الدولية لتصنيف المعامل بالاتحاد الأوروبي. يقوم كيوكاب بفحص المحاصيل بالأسواق المحلية، وذلك بجمع العينات من محافظات الجمهورية للمحاصيل الرئيسية التي يعتمد عليها المواطن في غذائه وعمل التحاليل اللازمة، ويقدم تقريراً سنوياً يوضح مدى مطابقة هذه المحاصيل للحدود الآمنة من الملوثات المختلفة أو تخطيها وفقاً للمواصفات القياسية الدولية، مما يساعد متخذ القرار في اتخاذ الإجراءات اللازمة للحفاظ على صحة المستهلك. بسم الله الرحمن الرحيم. المعمل المركزي لتحليل متبقيات المبيدات أنشئ عام سنة 1995، وأنا أحد الناس اللي كان من حظي إن احنا نشارك في بناء هذا المكان. المعمل أنشئ معتمد، وكان له منديت عبارة عن أو مجال محدد هي دفع الصادرات بالإضافة إلى مراقبة السوق المحلي. ابتدى بحوالي 7 محللين. طبعا احنا عدينا دلوقتي إلى فوق 200 فرد أو 200 بين 270 و 280 فرد. طبعا اكتسبوا خبرة في مجال عمل المعمل. طبعا بالنسبة لدفع الصادرات احنا بنصدر تقارير رسمية لمركز البحوث الزراعية ووزارة الزراعة علشان اتخاذ ما يراه صاحب القرار مناسبا في حيال بعض المحاصيل المحددة، بالإضافة إلى يعني فتح الأسواق الجديدة ووضع بعض المعلومات تحت إيد هذه الدول علشان يسمحوا لنا بتصدير المنتج الزراعي بشكل آمن. الحاجة التانية السوق المحلي. احنا طبعا بدأنا ببروتوكول تعاون بيننا وبين المعمل المركزي للمبيدات، وده باعتماد وزير الزراعة. طبعا بنراقب حوالي 14 محافظة، 17 سوق مركزي، 25 محصول، وبنطلع ده من خلال 4 تقارير ربع سنوية. بينتهي بالتقرير السنوي
وبعد التقرير السنوي اللي بيصدر بيكون إن شاء الله في وركشوب ضامن المصدرين، الفلاحين، كل من له علاقة في هذا المجال بيكون حاضر الوركشوب. بتشمل قائمة التحاليل المعتمدة بالمعمل أكثر من 650 ملوث كيميائي و30 ملوث بيولوجي وميكروبي. بيضم المعمل قسم تحليل متبقيات المبيدات، وبيتم فيه تحليل أكثر من 550 مبيد، وكذلك قسم تحليل العناصر الثقيلة، ويتضمن تحليل أكثر من 20 عنصر من العناصر الثقيلة في مختلف المواد الغذائية، وكذلك في عينات التربة وعينات المياه. قسم تحليل العقاقير البيطرية والمضادات الحيوية. قسم الملوثات العضوية الثابتة، وبيشمل الملوثات العضوية الثابتة زي مركبات الديوكسينات ومركبات الفيوران في الأغذية والبيئة. قسم متبقيات العقاقير البيطرية والمضادات الحيوية زي مركبات النيتروفيوران في العسل وفي البيض وفي الأسماك والأنسجة الحيوانية، وكذلك الهرمونات في الأنسجة الحيوانية والمكملات الغذائية والأعشاب. قسم السموم الفطرية والمضيفات الغذائية، ويشمل تحليل الأفلاتوكسين والأوكرا توكسين، ودون في عينات السمسم وعينات الفول السوداني والفستق. بوجود كيوكاب تهيأت الفرص لزيادة الصادرات المصرية من المحاصيل الزراعية الطازجة والمصنعة من خلال شركات التصدير واختراق وفتح أسواق جديدة، حيث يتم تحليل هذه المنتجات لفحصها من الملوثات قبل التصدير وفقاً للمواصفات القياسية الدولية، وإصدار شهادة معتمدة دولياً من المعمل تفيد بخلو أو تلوث هذه المنتجات. نظام الجودة في المعمل هو نظام متكامل يقوم بالتحقق من صحة ودقة نتائج عينات العملاء بصفة يومية. نظام الجودة بالمعمل يعتمد على المواصفة الدولية ISO/IEC 17025 اللي هي 17025، وهذه المواصفة الدولية يتبعها جميع المعامل المعتمدة في العالم. نظام الجودة في المعمل به شقين، في نظام داخلي وفي نظام خارجي. نظام الجودة الداخلي هو مستمر مع العينة من بداية استلام العينة من العميل وتجهيزها، يعني طحن العينة ووضعها في الأماكن المخصصة من الثلاجة واستخلاص العينة وحقنها على الأجهزة. في كل خطوة من الخطوات دي في نظام جودة بيهدف إلى إيه؟ على سبيل المثال إحنا بيجي لنا 300 عينة في اليوم، إزاي العينات دي ما تختلطش ببعض؟ إزاي العينات ما تتبدلش مع بعض؟ إزاي ما يحصلش تلوث من نتيجة عينة فيها تركيز عالي جدا وعميل آخر زراعة عضوية؟ كل خطوة من الخطوات دي في نظام وفي سجلات يومية للتحقق من صحة ودقة هذه النتائج. بالنسبة للنظام الخارجي هو نظام يعتمد على اختبارات الكفاءة في جهات دولية بتنظم ما يسمى باختبارات الكفاءة. احنا بفضل الله مشتركين مع اختبارات الكفاءة في الاتحاد الأوروبي وفي إنجلترا وفي جهة QS في ألمانيا، ومصنفين طبقا للمعامل في أوروبا إلى المجموعة المتميزة هي المجموعة كاتيجوري A. مع العلم ان في 150 معمل في اوروبا 50% فقط منهم نجحوا يبقى كاتيجوري A، احنا الحمد لله منهم. الQS في المانيا في فقط حوالي 60 معمل في العالم، مصر هي يمكن الوحيده من دول الشرق الاوسط كلها هي اللي موجوده في نظام الQS في المانيا. فاذا نظام الجوده في المعمل هو الهدف منه الرئيسي هو التحقق من صحه ودقه نتائج العينات للعملاء بصفه يوميه. المعمل المركزي لتحليل متبقيات المبيدات والعناصر الثقيلة في الأغذية بيستقبل 3 أنواع رئيسية من العينات. النوع الأول عينات الانسبكشن، دي بيتم تجميعها من الأسواق المصرية للوقوف على تلوث بمتبقيات المبيدات والعناصر الثقيلة ورفع تقارير للجهات المعنية لاتخاذ اللازم. النوع الثاني من عينات بيجيبها كاستمر، ممكن تكون معدل التصنيع أو معدل التصدير، فالعميل بيجيب العينة يتأكد من مطابقتها لاشتراطات التصدير أو للتصنيع.
اما النوع الاخير فيكون عينات بتيجي عن طريق الحجر الزراعي، بتكون عينات معدل التصدير سواء دول الاتحاد الاوروبي او دول عربيه او افريقيه. العميل بيجيب العينه عن خلال الحجر الزراعي وبيحصل على شهاده تحليل، من خلالها بيقدر يصدر العينه بتاعته او لا. في نوع اخير ده بيكون تعاون مع بعض الجهات البحثيه، بعض طلبه الجامعات والمعاهد البحثيه بيجيبوا لنا بعض العينات بنساعدهم في مشاريعهم البحثيه سواء ماجستير او دكتوراه او ما الى ذلك. مع تضاعف الإقبال على الخدمات التي يقدمها كيوكاب، كان لابد من التوسع لزيادة السعة الاستيعابية للعينات، والتي تتضاعف تدريجياً مع زيادة متطلبات الأسواق الدولية للمنتجات المصرية. فتم إنشاء مبنى جديد تم تصميمه على أحدث الطرق والنظم العالمية، وتوفير أحدث الأجهزة والتقنيات في العالم، مع تحديث طرق التحليل المختلفة بما يتواكب مع متطلبات الأسواق الدولية. يمتلك المعمل أكثر من 20 عام من الخبرة في مجال تحليلات جودة وسلامة الغذاء. لذلك فمركز التدريب الملحق بالمعمل يتميز بأنه مركز رائد في هذا المجال. يهدف مركز التدريب إلى تنمية وتطوير مهارات العاملين والمتخصصين في مجال جودة وسلامة الغذاء. يقدم المعمل مجموعة من برامج نظم إدارة الجودة وتشريعات سلامة الغذاء، برنامج كفاءة معامل الاختبار ونظم إدارة الجودة واعتماد المعامل طبقا لمتطلبات مواصفة الايزو 17025، طرق وأساليب سحب العينات لتحديد متبقيات المبيدات في الأغذية، التحقق من صحة طرق التحليل وحسابات اللياقين لنتائج معامل الاختبار. يقوم المعمل أيضا بتقديم مجموعة من البرامج التخصصية الخاصة بطرق وتقنيات تقدير العناصر الثقيلة والسموم الفطرية ومضادات الأغذية والفيتامينات والعقاقير البيطرية في عينات الأغذية والبيئة. أيضا طرق وتقنيات الفحص الميكروبي في عينات الأغذية والبيئة. يقوم بالتدريب مجموعة من الخبراء المدربين على أحدث التقنيات والحاصلين على مجموعة من الدورات المحلية والدولية في مجال عمل المعمل. يتعاون المعمل أيضا مع الجامعات المصرية سواء الحكومية أو الخاصة في مجال تدريب طلبة السنوات النهائية بالكليات العملية، سواء تدريبات صيفية مجانية يتم عقدها في فترة الإجازة الصيفية من كل عام، أو في مجال تنفيذ مشاريع التخرج الخاصة بالطلبة. بنهاية كل برنامج تدريبي بيحصل المتدرب على شهادة موثقة من المعمل بإنهائه للبرنامج التدريبي وعدد الساعات العملية التي تم قضاءها بالبرنامج. شركة دالتكس بتشتغل في السوق المصري ومجال التصدير من أكثر من 55 سنة. بنغزو جميع أسواق العالم، مهمها طبعا في أوروبا اتحاد أوروبي أو روسيا أو دول الخليج أو دول الشرق الأقصى. من أهم محاصيلنا البطاطس، الموالح بأنواعها، العنب، الرمان وغيره من المحاصيل الكثيرة جدا. أهم حاجة بنلتزم بيها إن تبقى المحاصيل وتبقى البضاعة مطابقة لمواصفات العميل وطلباته. وأهم حاجة في اتحاد أوروبي أو في التصدير بصفة عامة هو إن لازم تعبي وتصدر منتج آمن. منتج آمن معناه إن مفيهوش متبقيات مبيدات، معناه إنك أنت متأكد 100% إنك هتدخل السوق حاجة آمنة ياكلها المواطن سواء في مصر أو في بره مصر. فبالتالي نجحنا في الحتة دي إن اللي يطمنا إن إحنا عندنا المعمل المركزي بيدعمنا في دي، لأن المعمل المركزي لمتبقيات المبيدات هو الوحيد تقريبا اللي معتمد 17025، وده الاعتماد اللي احنا نقدر نبيع بيه في سوق أوروبا، إن احنا منتجنا بعد التحليل آمن نقدر نبيعه ما فيهوش مشاكل متبقيات. إدارة التسويق أحد أهم الإدارات الموجودة بالمعمل. تم إنشاء هذه الإدارة بهدف الربط بين المعمل وما يقدمه من خدمات وبين العاملين في مجال الغذاء من منتجين ومصنعين ومصدرين ومستوردين. يقوم المعمل بتقديم خدمات تحليلية وخدمات فنية واستشارية وخدمات تدريبية وخدمات بحثية، ويتم الربط بين هذه الخدمات وبين العاملين في مجال الغذاء من خلال عدة نقاط. من أهم هذه النقاط النقطة الأولى توفير العقود وبروتوكولات وعمل بروتوكولات التعاون للعاملين في مجال الغذاء. النقطة الثانية دراسة الأسواق المحلية والأسواق الدولية
وبناء على نتائج هذه الدراسات يتم رفع بعض التوصيات إلى إدارة المعمل للمشاركة في الخطة المستقبلية للمعمل. النقطة الثالثة وهي مرتبطة بتنظيم ورش العمل والندوات العلمية لعملاء المعمل لشرح كل ما هو جديد بخصوص ما يقدمه المعمل من خدمات. النقطة الرابعة وهي أن المعمل بيقوم بالمشاركة في المعارض والمؤتمرات الدولية والمحلية للتواجد بين العملاء والعاملين في مجال الغذاء للاطلاع على كل ما هو جديد، وأيضا تقصي آراء العملاء ومعرفة متطلبات الأسواق الدولية، وبالتالي وضعها موضع التنفيذ في خطط وخدمات المعمل. بلو مون شركة مصرية بتهدف لزيادة التنافسية في المجال الزراعي من خلال التوافق مع المواصفات الدولية، واحنا الحقيقة اشتغلنا مع الجلوبال جاب لسنين طويلة، واصبحنا احدى الجهات المعتمدة لتوفير الدعم الفني بالنسبة للمزارعين حوالين العالم. جلوبال جاب معروفة حوالين العالم بأنها المواصفة الدولية التي تضمن سلامة واستدامة المنتجات الغذائية اللي بتنتج في المزارع. والحقيقة هي كتير من الشركات المصرية والمزارعين المصريين توافقوا مع المواصفة وقدروا ان هم يحصلوا على شهادة التوافق. التوافق مع المواصفة الحقيقة بيتطلب شروط كتيرة جدا، لكن ما هياش صعبة لو يعني الاحتياجات بتاعتها متوفرة. من ضمن طبعا الشروط دي انه يكون في تأهيل مناسب بالنسبة للمزارعين وتعريفهم ازاي يقدروا ان هم يتوافقوا مع المواصفة، زائد انه هو لازم يكون في زي انفراستراكشر مناسبة انها تساعدهم على اثبات التوافق ده. من ضمنها مثلا ان يكون في مراجعة داخلية، ان هو يكون في مراجعة خارجية من خلال جهات معتمدة، انه يكون في معامل معتمدة كمان تقدر انها تثبت توافق المزارعين مع شروط المواصفة. من أهم التحاليل مثلا اللي بتتعمل للمنتجات الغذائية بيكون تحليل متبقيات المبيدات، تحليل المعادن الثقيلة، تحليل بيولوجي، ودلوقتي طبعا كمان ظهر ضرورة التحليل للفيروس احنا من ساعة ما الحقيقة ابتدينا نشتغل مع المواصفة واحنا بنشوف المعمل المركزي كيو كاب وهو في حالة تطور دائم وتحسين مستمر، وطبعا هو اعتماداته متوافق عليها في العالم كله، وقصص النجاح بتاعته منشورة في جورنالز كتيرة جدا، وريتيلرز كتيرة الحقيقة بيعتمدوا النتائج بتاعته بدون أي تفكير. الاحتياج لوجود اعتماد دولي في بلد المنشأ مهم جدا جدا جدا، لأن ده هيوفر على المصدرين ان هم العينات بتاعتهم تتحلل بره، فدي تكلفة طبعا إضافية بالنسبة للمزارعين ما يقدروش ان هم يتحملوها. احنا عايزين ننمي البلد ونرجع كل دولار أو يورو لتنمية بلدنا. وأنا الحقيقة بنتهز المناسبة دي وعايزة إن أنا أأكد على إن التنمية المستدامة في مصر بالنسبة للقطاع الزراعي لازم تقوم على صغار المزارعين، وإحنا كان لينا تجربة جيدة جدا مع الجمعيات التعاونية الزراعية في البحيرة وفي أسوان وفي الأقصر، وكمان اشتغلنا مع جمعيات أهلية في الأقصر، وكل المزارعين اللي اشتغلوا معانا الحقيقة أثبتوا جدارة رائعة في تحقيق المواصفة وتحقيق الشروط بتاعتها. العينات اللي اتسحبت من المزارعين أثناء محاولة توافقهم للمواصفة الحقيقة النتائج بتاعتها من المعمل كانت كاشفة جدا وكانت مقنعة بالنسبة للمزارع وبالنسبة لينا إنه في احتياج للتحسين طبعا المستمر، وده أدى طبعا إن منتجات المزارعين قدرنا إن احنا نوصلها للبر التاني في أوروبا، بحيث إن هم قدروا برضو يكون المردود ليهم المالي أحسن بكتير من السوق المحلي. في بيئة نظيفة وغذاء آمن يوجد مستقبل مشرق لمصر والعالم، وشعارنا دائما غذاء آمن، صحة أفضل.